الموضوع ابتدأ من فيديو على اليوتيوب، والفيديو كان باسم أول شخص يجيب اسم اللعبة له 100 ريال. المقطع كان من قناة باسم سروز، قناة عبارة عن بنت بتقدم محتوى رسوم متحركة ومواضيعها بتكون عن حياتها الشخصية أو حتى أي موضوع عشوائية. بس الفيديو ده كان مختلف عن باقي فيديوهات قناتها، بحيث انها في الفيديو كانت بتتكلم عن لعبة كانت بتلعبها في طفولتها ومش لاقيها في اي مكان، وقالت لو اي حد يعرف اسم اللعبة هتعطيه 100 ريال سعودي. وصفت شكل الشخصية في اللعبة والموسيقى عاملة ازاي، وانهت الفيديو وهي بتتمنى ان اي حد يقدر يعرف اسم اللعبة. ما مرتش غير 4 ايام الا فجأة نزلت فيديو تاني بتتكلم عن انها لقت اللعبة عن طريق التعليقات من متابعينها. طلعوا كل من الناس في التعليقات عارفين باسم اللعبة. سروز جربت تبحث عن الاسم واكتشفت انها هي دي اللعبة، رغم ان الشخصية كانت مختلفة اللون عما ذكرت سروز في المقطع اللي فات، الا ان في النهاية قدرت تلاقي اللعبة. اللعبة باسم نوبز اوديسي. بعد وضع اسم اللعبة في محرك بحث يوتيوب مش هنلاقي غير فيديوين فقط من اجانب هم اللي لعبوا اللعبة، وده يثبت ان اللعبة فعلا غير معروفة وان الناس اللي تعرفها قليلين جدا. ولو جربت تشوف التعليقات بتاع احدى الفيديوهين هتلاقي معظم ان لم يكن كل التعليقات من فيديو سرورز لا اكثر، وانهم فعلا ما كانوش تعليقات قديمة او ناس فعلا تعرف اللعبة. بس سؤال بسيط، ايه قصة اللعبة دي ومين مطورها وامتى نزلت واللي مفيش ناس كتير تعرفها؟ في الفيديو ده هنتكلم عن اللعبة بشكل اوضح ونعرف مين مطورها ونراجع مراجعة بسيطة على اللعبة. فيلا نبدأ. لو جربنا نبحث عن اللعبة في محرك جوجل هنلاقي ان اللعبة متوفرة على موقع انترنت ارشيف، والموقع ده بيقدر منه الناس انهم ينزلوا ارشيفات سواء صور او فيديوهات قديمة او جديدة وتقدر تحملها. مشاهدين اللعبة هم فقط 2000 شخص، وده يثبت ان اللعبة فعلا مهجورة، وانضافت في الموقع سنة 2016 من قبل شخص يدعى سويزلي، وده شخص معروف في الموقع بينزل عن العاب قديمة وتقدر تحملها. بعد تشغيل اللعبة هنلاحظ ان في بعض المعلومات المثيرة. اول حاجة اسم المطور فيليب ريداوت بيطلب تبرعات عشان يشتغل على العاب تانية لسلسلة نوبز اوديسي، والعرض هينتهي يوم 1 مايو سنة 2000. ولو عايز تسأل او تعلق كلمني في الايميل ده وبعدها بتبدأ اللعبة. دلوقتي بعيدا عن اللعبة خلينا نركز في اسم المطور. مين هو فيليب ده؟ لو رجعنا لموقع انترنت ارشيف هنلاقي ان سويزلي وضع اسم فيليب. لو جربنا ندخله مش هنلاقي غير لعبة واحدة. دلوقتي خلينا مع فيليب. لو جربنا نبحث عنه مش هنلاقي عنه معلومات كتير، لكن هنقدر نلاقي صفحة له على موقع لينكدين، وهنلاقي الصفحة مرفق معها موقع. لو دخلنا عليه هنلاقي موقع فيليب، ومن هنا لقينا المطور. فيليب ريداوت أمريكي عايش في كاليفورنيا، طور برامج تحويل برمجي للتظليل وبرامج تشغيل فيديو وأدوات إضاءة ومصححات دايركت إكس وحاجات كتير عملها. نقدر في الموقع بتاعه نلاقي إنه عنده صفحة في موقع جيت هاب بينزل فيها شوية معلومات، ونقدر نشوف إن عنده صفحة في تويتر، وبرضه نقدر نقرأ عنه معلومات أكتر من هنا. بعد القرايه هنلاقي انه اتخرج في سنه 2000 من كليه حسابات ومعلومات بشهاده بكالوريا مع مرتبه الشرف، وبعدها اشتغل في عده مراتب، مره مع نيفيديا مره مع بيكسار، وحاليا هو بيشتغل مع جوجل، وتقدروا تقروا جميع المعلومات عنه في وصف الفيديو. بعد ما نبحث اكتر هنلاقي انه عنده صفحه مهجوره في الانستجرام، ونقدر نعرف ان صفحته عن طريق اول بوست منزله للكلب بتاعه. بعد ما ندخل صفحته على تويتر هنلاقي انه بينزل تغريدات كل فين وفين، وجربنا نتواصل اكتر مع المطور ونعرف منه معلومات اكتر. سالته شويه اسئله لكن مردش عليا غير بعد فتره، وقال اعتذر عن الرد عشان عنده اطفال. تمام يلا نبدا بالاجابات. سالته جات لك منين فكره اللعبه وبدات تطويرها من امتى؟ جاوب انه طور اللعبه من 20 سنه لما كان وقتها مجرد طالب. لو اخدنا اجابته نقدر نستنتج ان اللعبه اتطورت ما بين فتره 1996 لسنه 2000، والعرض هينتهي في سنه 2000 واللي هي سنه تخرجه، وده معناه انه طورها في وقت ما كانتش الكمبيوترات فيه افضل حاجه، وطورها ايام الدراسه. جات له فكره شخصيه النوب من برنامج قديم صدر سنه 1991 باسم بوفري، برنامج بيتبع الاشعه وتقدر تعمل بيه اشكال. بعد ما اتخرج من الجامعه ما عملش اي لعبه بعد لعبه نوبز اوديسي غير في سنه 2021 يوم 17 سبتمبر طور لعبه باسم بلوك داون في موقع ستيم، لعبه مكعبات بتتحرك. طيب عشان اكون صريح معاكم انا ما جربتش اللعبه، بس هتلاقوها في وصف المقطع وانا هجربها في يوم من الايام. سالته عرفت ازاي ان سروز نزلت على لعبتك مقطع؟ قال ان شخص ارسل له رساله ان في يوتيوبره مشهوره عملت فيديو عن لعبتك. بعد ما اتكلمنا عن المطور جربت اكلم سروز واسالها ازاي عرفت اللعبه، جاوبت عليا وقالت انها مش فاكره جت اللعبه منين وانها وقتها كانت لسه صغيره. فسالتها طيب جربت اللعبه بعد ما عرفت اسمها؟ جاوبت بانها مجربتهاش لحد دلوقتي لانها ما تعرفش تحملها منين. بعد ما توصلنا مع الطرفين دلوقتي خلينا نتكلم عن اللعبه نفسها وفكرتها وهل فعلا تستحق وقتك. فيلا نراجع.
لو شفنا مدة الفيديو لشخص لعب اللعبة هنلاقي ان مدة اللعبة يجي ربع ساعة، وده يخليك تخلصها في قعدة واحدة. قصة اللعبة بتتكلم عن شخصية باسم نوب تم اختطاف زوجته واطفاله من النوب الشرير يدعى ملوش اسم، خلينا نسميه ازرق. فبتبدا اللعبه بالمغامرات وانك تتخطى الصعوبات وتحاول تنقذ اطفالك في الطريق. اللعبه الصراحه مش وحشه، بس في بعض الحاجات ما عجبتنيش زي التحكم التعبان وبعض المناطق ما تعرفش تعمل فيها ايه. وفي بدايه اللعبه هتعاني كتير لحد ما تحفظها وتلاقيها بسيطه. وما تجربش تكبر شاشه اللعبه لان في بعض الجلitchات هتحصل. اللعبه فيها شويه حبكات وتفكير، مش لعبه تنط وخلاص زي سوبر ماريو بروس مثلا. في بعض المناطق اللي نرفزتني زي المنطقه دي، بحيث لازم اقتل كل الوحوش الحمراء دي عشان اقدر اتقدم، عن طريق ان كل ما البس المستطيل ده هيطلع شوك من الحيط ويقتلهم. والحته دي ممله، بحيث لازم كل شويه اتوههم وبعدها ادخل المستطيل واستنى كلهم يموتوا. احب اتعور في اللعبه عشان اشوف شكل الشخصيه، او ان اتزحلق عن طريق اني ادوس تحت. في طريقك في اللعبه هتلاقي اطفالك وانت لازم تحاول تحميهم من الموت لحد ما تدخلهم للابواب الرماديه دي، ولو ما قدرتش تحميهم وماتوا هتنسأل. بس مفيش اسوأ من انك تموت في اللعبه. بتقولي ليه؟ لان حرفيا مفيش عدات ارواح تقدر تعرف فيها تموت امتى، بحيث ان انت مش داري لو مت هترجع لنفس المكان ولا هترجع لمكان ابعد. في حاجه على شكل علامه الفلوس، لو خدت منها 5 هيطلع 6 صفير، وعلى حسب ما انا بلعب تقريبا ده معنى روح. بس مفيش عدة ارواح عشان اعرف اذا كلامي صح ولا لا. الشرير في اخر اللعبه في الاول هتشوفه صعب، غير لو جربت تحرك الشوكه عدل وتلزق في الحيطه عشان تخليه يتعور. واخيرا في نهايه اللعبه تكون انقذت جثتك. اما بالنسبه للساوند افكت في اللعبه فما اعرفش ازاي عملها المطور. حرفيا الاصوات في اللعبه دي غريبه، زي لما دخل طفل في البوابه الرماديه او لما ملحقش انقذ الطفل ويموت او لما تاخد قلب. واكتر صوت عجبني لما تقتل حد او الطوبه تختفي. قعدت في اللعبه يجي اكتر من نص ساعه عشان اختمها، لان ما توقعتش ان اللعبه بسيطه وتعبانه زي دي هتخليني اخسر. انا استمتعت باللعبه الصراحه، ولو انت فاضي وعايز تجرب لعبه بسيطه فجرب اللعبه وحاول تهزم الشرير. هتلاقي اللعبه في الوصف. كل حاجه اتكلمنا عنها في المقطع ده هتلاقوا رابطه في الوصف، زي صفحات المطور ولعبته الجديده. اتمنى مفيش حد يزعجه في الخاص ولا حاجه، لان الهدف من الفيديو اننا نعرف عليه ومش اننا نزعجه. للي ما يعرفش المطور نزل تغريده في شهر فبراير سنه 2020 بيتكلم فيها عن اللعبه والتبرعات اللي جات له زمان. وفي شهر يوليو تحت التغريده عمل تاج لسرورز بيقول لها ان هو مطور اللعبه، بس ما ردتش. بعد كل اللي سمعتوه من تاريخ المطور ده، فاكرين لما اتكلمنا عن الالعاب التانيه اللي كان هيعملها المطور لسلسله نوبس اوديسي؟ في الحقيقه نسي الموضوع ده تماما. بس ايه رايكم بالموضوع ده؟ هل عايزين المطور يرجع فعلا للسلسله ويطور باقي الالعاب، ولا خلاص كفايه علينا لعبه واحده؟ اتمنى يكون عجبكم الفيديو. شكرا جدا للمطور وسرورز انهم تواصلوا معايا، وشكرا جدا لكل شخص شاف الفيديو. اتمنى كلكم تحملوا اللعبه دلوقتي وتحاولوا تصوروا جيم بلاي للعبه وتنشروه، لان صدقوني مفيش حد يعرف حاجه عن اللعبه دي. فاحنا عايزين نرجع اللعبه دي وتكون منتشره على اليوتيوب على الاقل، عشان يقدروا ناس غير سرورز انهم يلاقوا اللعبه. وشكرا للمشاهده. كان معكم عمر فراج، مع السلامه.